القديم يعني. شو الأكثر شيء عم بيعجبك بحالك؟ اللي حبيت إنه أول شيء كان عندي هون فراغ كبير، واللي كان زعجني كثير الزحام اللي كان هي ايه الزحام، ايه الزحام وحيد الله نسيتهم. هيدا اللي هون كان بس اضحك يعمل هيك، وصار عندي خدود. كان عندي خد هون، هون فاضي، وخد هون، صار عندي خدود طبيعية. Gorgeous. عن جد. Yeah شو رح اقول؟ شو رح يقول روبير؟ شو رح اقول روبير هلا؟ وبحلق. شو رح اقول روبير؟ هلا ان شاء الله يعرفني اول شيء تيقول. لا رح يعرفني لاني صرت قد بنته. رح يقتلك هلا على هذا ال comment. هلا صرنا انا وجوال مثل بعض. Yes. جوال بنتي.